يشربه كامل ولا لا ساعة ترى يشرب نص ويخلي نص. سمعت يترك مطيري؟ عطني خلنا نقرا معك. تكفون. جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل. معكم حلمنا يكبر ونعيش الأمل وأكثر، نزرع قصة وتثمر، جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل. نورتونا. الراقي يا جنتل هو الباقي، تملك كل الآفاق. الله يحييهم. نورتوا وشرفتونا والله، ما تبارك المنتجع الا بهجئيه. الله يسعدكم. ويحفظك ويسلمك. الله يحييكم ويبقيكم. مرحبا مرحبا ومسهلا. هلا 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 وغلا. مرحبا لين ما يبقى من المرحبا مرحبا. الله يبقيك ويطول عمرك. الله يعافيك ويسلمك ويبيض وجهك. اسعدتونا وشرفتونا بهالجيه الطيبة. سلمك ويطول عمرك ويحفظك. هلا هلا هلا. مرحبا ومسهلا. تفضلي. السلام عليكم. الله يطول عمرك. الله يعافيك ويسلمك. الله يطول عمرك. الله يبقيك ويعافيك. الله يبقيك ويسلمك. الله الله يبقيكم ويعافيكم. تفضل. اسلم. صادق. يقول مع نسانيس البراد ومع ملافيح الهبوب، مع نسانيس البراد ومع ملافيح الهبوب، يا مرحبا ترحيب في الصدر يشرح بالها، ترحيب فيها من التقدير ما سر القلوب، ما كنا هلا في نهار العيد أو في ليالها، باسم القناة اللي جمعتنا من أبعاد الدروب، الواقع اللي بالوفا والطيب بث رسالها، وباسم أخوي يكرر الترحيب بالمعنى ونوب، خوة ترهي على المعروف ثم ترقالها، وباسم أبو مسلط عريب الساس خطاف القلوب، أبدع من الحون القصيد ومن حروف جزالها، في ضيوفنا اللي شرفوا من كل حدب وكل صوب، شعار واهل القاف يطرب بالشعر موالها، دام الكفو عند الكفو له قدر واضح ومحسوب، تبقى معارف الرجال تهيضك في افعالها. سلام. صح لسانك. تفضل. السلام نظر. وبيض الله وجهك. تفضل. بيض الله وجهك وصح لسانك. تفضل. حيهم. تفضلوا حيهم. يا مرحبا ومسهلا. هلا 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 وغلا هلا. مرحبا ومسهلا. الله يحييهم الله يحييهم. يا مرحبا. الله يبقيك. تفضلوا يا رجال. مرحبا ومسهلا. هلا هلا. الشيخ اقطع به. هلا هلا الله. سلم عليك. كيف الحال؟ مساك طيب. هلا. كيف الحال؟ طيب مرحبا. كيف الحال؟ مرحبا ومسهلا. هلا هلا. اتكلم على عفيف. حيا عبد الله. مرحبا ومسهلا، نورتوا جميع. استريحوا. الله يسلمك ويطول عمرك. كيف الحال؟ طيبين. كيف حالكم؟ صحتكم؟ الله يسلمك ويطول عمرك. كيف عنكم؟ استريحوا يا الربع. كيف الحال؟ الله يسلمك ويطول عمرك. كيف الحال يا بيت؟ طيبين الربع. الله يحييكم، نورتونا وشرفتونا بهالجيه الطيبة. ويطول عمرك. تسلم جعلك تسلم. احنا ما نبيها مقدمات، ما نبيها رسميات، نبي نعيش ال reality مع اخويانا ومعكم. يا سلام. نبي ننبسط ونستانس ان شاء الله بالقصيد والشيلات والعلوم الطيبة كلها. يا سلام يا سلام. ابدا ارحب باخويا محمد المازي، نورتنا وشرفتنا، الشاعر الكبير. طول عمرك. الله يسلمك ويطول عمرك ولا عليكم زود، وبيض الله وجهكم على استقبالكم الطيب. الله يطول عمرك. والشاعر الكبير ضيف الله غزاي العازمي، مرحبا ومسهلا. ويبيض وجهك انت واخوياك، كلنا الشرف ان نجي عندكم ونسمع منكم وتسمعون. الله يطول عمرك. والمبدع نجم من نجوم قناة الواقع اورنس عبد العزيز، مرحبا ومسهلا. الله يطول باعماركم، الله يطول باعماركم، بيض الله وجهك على الدعوة، الله يجعلني عند حسن ظنك. الله يطول بيض الله وجه اخوياكم السابقين. على حسن الاستقبال اللي هي غريبة عليهم في ذمتي. الله يطول عمرك ومرحبا ومسهلا. الشاعر الكبير عبد الله الجيداني المعروف لا يعرف. حنا والله سعيدين ان جينا عندكم للمرة الثانية، هذا من حظي السعيد للامانة. الله يطول عمرك. مو هو بغريب عليكم الترحيب بضيوفكم، هذه عوايدكم، هذا دلكم ودل شيبانكم قبلكم، ولا خلا ولا عدم. الله يطول عمرك ومرحبا ومسهلا. الله يرفع قدرك. المنشد الكبير عبيد فارس. الله يطول عمرك. نورت وشرفت، مرحبا ومسهلا. اول شيء ابيض وجهك ووجهك. العزيز، أسود. انت واخوياك يا ويجمل مرحبا حالكم على ومسهلا. علومكم الطيبة. الله يعافيك. والله يوفقكم التوفيق المبارك، يكتب لكم كل خير. الله يطول عمرك ومرحبا ومسهلا مرة ومرتين، ولين ما يبقى المرحبا مرحبا. الله نورتونا وشرفتونا. يعافيك، عسى عمرك طويل. خير بداية يا ابو سعود، سمعنا جديدك، نبغى من قصيدك المبدع فيه. والله ماني متعدن على اخوياي، بس ما دام انا اكبرهم سن الظاهر، لكن يقول لا توك شباب. يقول الوقت لو طابيك ما هو مامون، ولا هي بدايم صافيات المشارب، دنياك عوجا كل يوم لها لون، ولو جاك منها ميلتن لا تغارب، لكن سايرها مثل ما يقولون العمر طرقه والمواقف تجارب، لو نمشي الوقت من دون في دون، واصل على دربك وسدد وقارب، ورفيقك اللي طاب خلك معه عون، لا تصير في وجه عدونا محارب، ولا تصدق اللي في المجالس يقولون ما يكسر الرجال غير الأقارب، الرجل من غير الجماعة وش يكون، لكلحت فوق الشفاهة الشوارب، قد جربوها قبل اللي يصلون فوق المهار وفوق شيب الغوارب. وسلامتكم. سلام. صح لسانك. صحة الدار. صح لسانك. المازني محمد نورتنا. الله يسلمك، شرفنا. النور نورك، الله يطول عمرك انت يطول والاخوان عمرك يا كلهم. حبيبي. اول شيء تشرفنا فيك. سلمك نبغى ويطول عمرك. اليوم بما هالجيه نبي شيء ما حد سمعه، شيء من ابداعك. عسى عمرك طويل. والله خير ما يبدا في هالوطن. يقول ساعة ضميري على بدعة تماثيل هاض، أبجتهد والشعر يرضي مثل ما يغيض، وأنا ليطق باب الفرض والافتراض، كتبت من ندر أفكاري بخط عريض، ووردتها مثل ورد الضامياها للحياض اللي عن الماء لها يومين والوقت قيض، شاعر وإذا صارت دروب المعاني إعراض، بحسب حساب للناقد ونقض النقيض، وما دامها في ملكنا برقها يوم ناض، شوفي بعيني بوقعه كل وادي يفيض، في عاهل هامته ما تقبل الانخفاض، إلا الجسمين جسم هزل ولا غضيض، ويمناه يمنع عطاء ما تعرف الانقباض، إلا على انصاب الأجرب فوق راس البغيض، بالجود مثل البحر لا هاج موجه وفاض، وبالبطش راس يبي يقف بدربه مريض، بيوت خصمها على راسه تعود نقاض، وهجوس من صاحبه تحفظ بلمنه وتريض، يا سيدي كل حاكم ضده أهل اعتراض، إلا أنت ومنين نلقى في محلك عويض، ما دامت العين محتوية سواد وبياض، لك النوايا يا نصرة دين الإسلام بيض، نهضت عمران دولها تعشق الانتهاض، وجعلت كل المناطق ذات عضد غليظ، وكل المناطق تلد عيونها للرياض، وتقول له يا الرياض بقربها أنت الحضيض، حضنت من يحتفظ في الموجبات احتفاظ، وقلب يبي طاولة لازم يعود نجيض، في غيبتك كل صدر فاح لجلك وجاض، حتى غدا للضلوع اللي تلمه جضيض، وبعودتك غرد القمري بوسط الفياض، وهيض مواهب وشوفك وانت سالم يهيض، والله لو قيل بك شعر العرب في عكاظ، موفاك لو الذهب يوزن بوزن القريض، معنى القصيدة كمل ولا البحر ما يغاض، ويحفظك ربا بما نعمل عليما حفيظ. يا سلام، صح لسانك. صح لسانك. عاد جيت عند عبيد فارس من الأصوات اللي أحبها السلام جدا. ورحمة الله. السلام. من الأصوات اللي أحبها جدا والمبدع، ونبي نسمع شيء من إبداعك اليوم. يا حما ما لو دريت بشيء في الضمير، ما تمرنا الضحى والعصر مروحة، جنبيني يا حما. الله خير. نرجو في لو تنوش البريق تفوحه. سلامتكم. سلام سلام سلام. صحة أبدانكم. مبدع يا عبيد فارس. الله يطول في عمرك. نجم متألق. يعني والله ما عدم. الجيداني. مرحبا ومسهلا، كيف الحال؟ عمرك يعافيك سلمك. نورتنا قبل ونورت زاد نور النور اليوم. الله يرفع قدرك وقدرك يا كحيلان. حظي انا والله مقابل شرواكم. شرواك الطيب. والله انا اقول وانا صادق، يغني يا عبيد الله يبيض وجهه وانا قلت ولوها، عاد انا عارفه اصوات الربع، شايفها ومجربها كل يوم. ما يحتاج. لكن انا للامانة سعيد في حضوري اليوم معكم في حلقة من حلقات برنامج الواقع. للامانة وانا داخل جتني رسائل كثيرة عنكم. يستاهلون. وكل واحد جمهوره يسأل عنه، والله بالاسامي من كثركم ما اقدر احدد. لكن انتم في نسخه جدا نارية وناجحة، الله يوفقكم، احنا نتابعكم وياك. الله يطول عمرك. الله يطول عماركم. نبي نسمع من الشيء اللي تقدمه وجديد. ابشر. تبشر بالجنة. وانا والله اني ودي اسمع منكم انتم ومعجبني. تسمع بيجيهم الدور ان شاء الله. والقصيد تسمع باذن الله. في اسم انا بنختارها بعد. ايه والله كلهم خيار، كلهم خيار. يقول انا مواضيعي عدد شعر راسي. وراسي تصافق به سهم المنايا. اقدر اقول ان فيه منهج دراسي ودولة وحكام ونظام ورعاية، ميت مشاعر، خشن، بارد، حماسي، مجنون، عاقل، مبتكر، الف باء ياء. راسم ما يرسي مثل شم الرواسي، ودك تفرثن جمجمتها الشظايا، ما أدلج التفكير طاح متواسي، انكشفت أوراقه خبيثة النوايا، يتبع دعاة الشر عاقب وخاسي، تكرمون، يتبع دعاة الشر عاقب وخاسي اللي يتهيأ له نظام وسبايا. بنغير الموضوع، ما جاب راسي. موضوع مزعج من جميع النحايا، والسالفة تحتاج موقف سياسي، والدولة هدرة بالحدث والخفايا. يا صدري اللي فيك مجلس سداسي، فيها الأحاسيس القديمة عرايا. يا أهل المراسي كيف حال المراسي، ويا أهل المطايا كيف حال المطايا. ماني بناسي لا تقولون ناسي، أنا تذكرني رفوف الهدايا، يم العيون الخادرات النعاسي، أكثر شعوب الأرض منها ضحايا. ضاعت. يم العيون الخادرات النعاسي، أكثر شعوب الأرض منها ضحايا. رمشك يؤدي لارتكاب المآسي في المجتمع، شوفي مصير البرايا. عدف يا جسمك معدل قياسي، أخطر من الهيروين على الخلايا. خصرك ينادونه يا قاسي يا قاسي، وردفك مسوي له سوايا سوايا. لا جيتي الحمل الكبير الرئاسي، على المنصة حولوا للزوايا، راح بلا تلقون مثل الكراسي، ما عاد في عيون الصبايا صبايا. فلبيه يا كلي يا بعضي يا ناسي، لبيه لين تحللين الحنايا، وعذرا على تجاوز يون غماسي ولا القضايا يعرفونها القضايا. سلام. صح لسانك على راسي. صح لسانك. ما تصلح على هذا البرنامج. يمكن الحق خصم. لا خبرك عتيق، احتمي في نواف. يمكن بعضهم يطلع الليل. يمكن بعضهم يطلع الليل. يا وجه الله ابشر بس تعال. وصلت عند نبيع خلاص. اللي حقني خصم ترى عندك يا جعدان. لبيك. اللي حقني خصم مرة عندي، هذه في وجهي الحلقة ومرة. شوفوا حتى خاف يلحقني خصم انا. لا لا انت ما يجيك احنا بس متسابقين. الله استبعاد ويلحق خصم. اورنس عبد العزيز مرحبا ومسهلا. يا هلا والله ومرحبا فيك في ذمتي يا عبد العزيز. وانا احب عفيف طبعا، الكل يدري اكيد، ولي من عفيف اكيد انا احبه، هو عبد العزيز من عفيف. الله يطول عمرك يا حبيبي، الله يجعلني عند حسن ظنك في ذمتي على دعوتك هذه. الله يطول عمرك ونتشرف فيك يا كحيلان. الله يطول بعمرك. الشعر والمطر وش الرابط بينهم عند اورنس؟ عقب السحابة نعيف النوم، ماني في النوم مزيومي، ما دام ربي كتب لي يوم ماني ميت قبل يوم. السلام. ما تكفي هذه، ما تكفينا نبا. اللي ودك ايش تبي؟ بس تبي جديد؟ عطنا من ابداعك. ابشر. تبشر بالجنة. يقول حي النبا في ذمتي وحيها الشوف، يلي حسبنا للفراق وقباله، ما جاك من يمي مكاتيب وحروف، صاحبك علق خاطره فالرسالة، هم ما تلد بحالتي كانك تشوف، وشلون قلبي يعذب البعد حاله. سلامتك. سلام. صح لسانك. ضيف الله ابو سعود. الكل الكل شاعر قصيدة قريبه لقلبه، احتاج من هالقصايد سمعناها. والله. يقول لا قلت بنسى ضيقة البال وأطيب، وأسلم من هموم الحياة وعناها، طرى علي من الطواري هناديب، وعود على النفس الشقية شقاها، ولعات تقضبني حبال المقاضيب، لمن الأرض اللون الأسود غشاها، وسريت ليلي مثل ما يسري الذيب، اللي ما مره ليلتنا ما سراها، شيب ضلوعه من طواها محاديب، ضاقت بهالدنيا بواسع فضاها، من صبح يطلع في طواله المراقيب، يوقف البيدة ويبرح ثراها، ما حولها الا جارحات المخاليب، شقر الحرارة اللي بعيدنا مداها، ولا بقي للشمس لحظات وتغيب، وحذياب اللي لجلج عواها، حول الأرض من الطوالة الشناخيب، وهرف على عكس الهبوب وهواها، وليل السرى يظهر من شعيب لشعيب، قطعة خاتخ الدروب وطواها، والفجر يوم الصبح جالها بهيب، والشمس قبل تبين شعشع سناها، أوحى صياح مودها تشم خنيب، وحنين الحش وأوحى رغاها، والخوف جاه من الرماها، العواطيب اللي تشيل سلاحها في ايداها، بدو بنادقهم على الوجهه تصيب، ولا ثوروها بالخطا في اخباها، شبابهم واللي نصف راسها الشيم من مدها بلولها ما ثناها، وانا بعد مثله لحقني عواقيب، والنفس جاها في الزمن ما كفاها، حملت نفسي من جمايل هلا الطيب، جمايل بموت ما القى جزاها، لو كان ما يلحقني الشك والريب، وقفاتهم ما يلحق مستواها، جربتهم يوم الليالي تجاريب، ووصلوا للهقوة وزادوا وراها، والله يعين اللي يعرف المواجيب، وتحده ظروف الزمن ويحداها، وده يسوي خير في الناس ويطيب، ولجت لها الدنيا على ما بغاها، ويدرنها قسمه وحظ ومكاتيب، ومن عاش في الدنيا شبع من غثاها. وسلامتكم. صح لسانك، صح لسانك، مبدع يا ابو سعود. صحة ابداعكم، الله عليكم زود. الله يطول عمرك. محمد المازني. الله يطول عمرك. بما ان على وجه شتاء، نبي يا في الخوه ولا في البر ولا في البي ولا شيء، نبي نحصره احنا، نبي نحاش من الغزل ينخصم علينا. ما يبغى غزل ولا اجتماعي. روح والله فيها الغزل احنا منحاشين منه. شوف ترى ما تحسب عليكم، اللي يجيبونها الضيوف مو بعليكم. ايه لا بلوها خلنا نبل. لا نعم على نتسابق طول عماركم ويسلمكم. والله في قصيدة تقدر ان تقول انها شملت كل شيء، عاد انتم خذوا منها اللي تبون وخليه يدخل. كوكتيل. جاك الجو. يقول ليت الفرح يقلط على ساعة الضيق، ويعدل أفكار المزاج التجاري، ويفزع بوصفة للسعادة وتنسيق عن وصفة الدكتور والاستشاري، وطواري المغرب اللي فكت الريق يبالها ضابط وقوة طواري، اللي دقت مع أقصى المعاليق تقول صدري يشتغل فيه ناري، ولا اندلاعات المصافي من بقيق وضغط المصانع والوقود الحراري، هواجس لو تخلي الصدر وتفيق أزرة تحملها ظهور اللواري، عن شرحها عطيت نفسي مواثيق، ولحد موقف دون راسي قراري، إن كان زانت فالها قمة طويق، وإن كان ما زانت فلحد بداري، تحيا وتفنى ما بدت للمخاليق، المقترب والمبتعد والمباري، دون الضماير للسراير مغاليق، ما تكشف إلا يوم ناقف عواري، كدلك عوني قاصرين المناطيق، أهل الهروج مبعدات المساري، اللي يصبون البحر فلا بريق، وبالزل الأحمر يفرشون الصحاري، بسهولها ولودياها والشواهيق، والمدن وبطون أسكك والكباري، لو حققوا واحد من الفرش تحقيق، أول ضحاياهم فروع القفاري، مزفلتين الدرب تذبوا تواهيق، وليستوى سووا ملف إجباري، والمجد مطوله يدين المطافيق، لو إن واحدهم يجيه انتحاري، ونصلحوا لأجله متاجر وتسويق، لا بايع معهم ولا هو بشاري، ونصلحوا لأجله متاجر وتسويق، لا بايع معهم ولا هو بشاري، والهرج ما يسلي غير العشاشيق، والعينات اللي تفر الحواري، لكن اللي رزال على والجمل سيق، ما حد بغير الصدق يقدر إماري، حتى ولو ما بعد أبو بكر صديق، ولا من صحيح إلا صحيح البخاري، ومكاسر الدنيا حظوظ وتوافيق، ومعاشر الدنيا هموم وعزاري، كم واحد حلق على الجو تحليق، وهبط على البيدة هبوط اضطراري، من عقب ما تصفق لها الناس تصفيق، ومراكبه ما يباخ. ولا فرار يمسى بكلبشه مثل مشي البطاريق، رهينة الأمر الأخير الوزاري، وقدامنا حكام تبيد وتعيق بيوم جحيمها مثل ذات الصواري، عليه ميساق الذهب في الصناديق والهجن وجياد الرمك، والجواري راحوا مراحم طلقات المسابيق، النادرات مجدعات الحباري بوجه الهبوب اللي تبني صعافيق، بروس الحزوم النابية والمذاري، وتجفف عروق الغصون المواريق، وتمحى من الأرض الثرى والخباري، ولا التي شمت سلاحه التفافيق، وقفة طموح بعمرها ما الداري، محاذرية لا تريح ولا تليق من القنوص، ومن قنيب الضواري يوم امرجت بين الشجر والمداريق، أزرى يوكدها رصاص السواري، والوقت جاير ولا واد مشافيق، وجولم الكل شموس وغداري، وحنا ما نطلب شيء الا بنيليق، دام لج المكتوب والرزق جاري، نبي البشاشه من وجيه المطاليق، والنعم لا من جيب لا الاسم طاري. سلام، صح لسانك. سلام، صح تبدانكم، الله يطول عمرك. صح لسانك. السلام ورحمة الله. علي بن هادي، حالك؟ مرحبا ومسهلا. كيف الحال؟ مساك طيب؟ ما عليك زود. كيف الحال؟ الله يعافيك. ما عليكم زود، الله يحييهم. هلا هلا والله، يلا حيا. عساك طيب، وشلونك؟ حالك طيب، وش حالك؟ عساك طيب، ايش حالكم يا رب جميع؟ عساكم طيبين، عساكم بخير، الله يحييهم. يا مرحبا. اليوم ما بها رسميات، حتى انتم يا اخويا بكم تشاركون معنا. كلنا بنسمع منه، الشاعر والمنشد كلنا بنسمع ما في شك. والممثل يقوم ممثل. والممثل يمثل. الطويل نبي نسمع معك. انا تراني من جمهور سعد. استاهل استاهل. ما عليك ولا يهون نواف بعد الشهراني، ما يهون تراني بعد اسمع. الله يطول عمرك. اول شيء مرحبا بكم ومسهلا، والله يحييكم تحيات المطر. الله يخليك. شوف اسلم. اول شيء الله يحييكم تحيات المطر ومرحبا والله ومسهلا. ودنا نسمع منكم، ودنا باصواتكم، ودنا بقصيدكم، لكن بيشارككم. السلام ورحمة الله. عقب سلام الدفيل. عبد الله الدفيل. مرحبا عبد الله. الله يحييك. كيف الحال؟ عساك طيب؟ انت حافظ شيء نشر انا وياك عشان غادي. طيب؟ الله يسلمك ويعافيك. تسلم يا سعد. يا سعد. هلا يا ونتي ونات معنا غريب الدار ملهيته شطونه ولا يا بارق في الشرق عنا أخي لأهلي نفاتت لي مزونه. وسلامتكم. سلام. مبدع يا سعد. الله يطول عمرك. نبى عندك يا نواف. نواف الشهراني. الله يبقيك. والله يحييكم حساب الحياة والسير. وضيوف ابو مسلط ضيوفنا كلنا. الله يطول عمرك. يقول ابن جدلان: البارحة يا ما لوادم خواشيع في نومها وانا على الكوع واعي هم يمزع سترة القلب تمزيع تقول يا انهشتومة القلب فاعي وخذت القلم من بين روس الاصابيع وحبيت اميز. سيرتي وانطباعي، من نفعته اللي ما طلبني ما نافع، جميلة في غيرها لها ضياعي، فاسواقها لا عاد بشري ولا بيع، لخطيت من رفقة طويلة ذراعي، اللي على الرفقة يسوق دوافع، هذاك تشرأ رفقته ما تباعي. سلامتكم جميعا. سلام. صح صوتك. صح تبدام. عبيد فارس. طلب خاص من عبيد فارس. يا مرحبا يا ابو فارس. الله يرحب يا بعد راسي والله. مواجهكم مواجهة النشامه ذولا، وابو عبد العزيز من غير قاصر فيكم كلكم اورنس. يا مرحبا في ذمتي ذمه. يا هلا والله ومرحبا. مرحبا بكم كلكم، الله يطول اعماركم وبيض الله وجه اخي عبد العزيز المغيري على استضافة ناس مثلكم، الله يطول عمرك ويسلمك. اما بالنسبة للمشاركة والله اكثر الشيلات كلها قد قلناها، لكن بنعطيكم ابيات اللي بن جدلان. يقول: ما دام من جانبي شامل جانبك وانت عني شمت، كثر خيرك وانا ماني بلا جايع ولا ضامي، اشوف انه علي واجب لي يا مريتكم سلمت، مرور كرامة تربط الكرامة عند الأكرامي، تذكرني إلى من ضاعت أوهامك بمن وهمت، عرفت الفرق في حب الخشوم وحب الأقدام. وسلامتكم. صح صوتك. نفذنا لك طلبك يا عبيد فارس، وانا لو اسمع منك 20 شيله ما مليت. والدينك خلني بشارك الربع. تعمدت احطك بعدهم ترى عشان من جنب جنتل. انا اقول يلا همزني يحدر من جبال السراه، برقه يشعه وجيس بدو خيلوه، لا توهل عالية نجاب اللي وراها العسوس اليسرح، وغب سيله وكدوه سيله اللي عم الاوطان ما يلحق مداه، لو طول اعمر الاحيا لا الاحفاد اذكروه، لين عدوا الدودة يجنب عن عشاه، من وتر اللي غير رب الخلايق ما رجوه، لسمكت من فوق در المصاغير الرغاه، وشبوا النار المعازيب والتمر اكشفوه، والجمر مجدي عن النار ودلالة علاه، واشتووا من كبشهم شينوا وشي اطبخوه، واسطروا انطب الاوجاع في نفحة شداه، مشتبك عشبه ولا مرة والبدو انزلوه، ذي طرات العمر يلي يدورك طراخ، خل عنك اللي بالبر والناس اخلفوا، صورة متكاملة للسعادة والغناه، في روابي دارنا اللي هل المجد املكوه، دارنا دار الفخر والسلاطين الدهاه، الملوك اللي ثنوا دون حده واحتموه، لانتهض سلمان كل الوطن لب نداه، المليك اللي ولا يوم شعبه خلفوه، معولي العهد يصل فخرنا من انتهاه، نرد الاخطار من حبه ومن حب ابوه. سلامتك. سلام. صح لسانك. صح ابدانكم. عاد انا ما اقدر، هذا السؤال يجاوب على كل اللي يتابعك هناك في الكنترول. الجعيداني عبد الله. لبيك. لبيت حاج. الشاعر احيانا يكتب ابيات وعليها قصة، ونبي من قصة وابيات. احنا يلا نجيب الابيات حاجة بسيطة خلها كذا ولا اقل ابيات بدون القصة. يلا شوف بعلمك انا لفت نظري حاجة والله. الشباب والربع اخواني اللي يشيلون ما شاء الله تبارك الرحمن الذائقة عندهم مرتفعة وهم يحرجوننا. الشيلات اللي شيلوها يعلم الله جوده شعرية مرتفعة جدا، وهذا ترى يحرج ضيوفكم، فحاولوا انكم تجيبون اشياء هادية يعني الضغط عالي. طيب عندي الرجال ذا انا والله ما اقدر اقول قصيدة وانا ما سمعت صوته. يستاهل نواف. ما والله ما والله ما تعدى، والله باسمه ما تعداك لاني طلبته الحلقة اللي راحت ولا تمم. والحين عاد انت قدام عيونك الطلبة. تستاهل. الله معك شغال. وصل اللي في جروسنا. أنا السمع ضعيف شوي، لكن يقول ألا يا عيون اللي ما خالب كفوفه عوج، إذا جا العشاء عشا وإذا جا الغداء، الأشواق رجتني وأنا ماني بمرجوج، هذه حالتي عقبك يا راعي الدواء والداء، راعي الخاطر الضايق يسج القدم ويدوج، أنا ذا الأمر ما جاب فيني ولا وداء، رغم ما نصيت من الفجوج الوساع فجوج، علي الحرام من خاطري ضايق جدا. سلامتك. صوتك. ويا نقول قصيد عقب ذا القصيد، ما عاد والله فيه مجال. ابقلب منشد انا، شوفوا لي حنجره للبيع ما شاء الله ذكرها. قصيدتهم يمكن ياخذونها هم بكره يغنونها. والله ظني القصيد اللي عندي ما يغنى. الله يرفع قدرك. الله يعافيك. سد وردوها انا. لا خل هذه بعدين. يقول راكب اللي ما شريته من بلادي. من بلاد ما لها ملة وجيره، مصنعه في طوكيو حسب اعتقادي، ركبوا مكينته جنب الظفيره وسكروا كبوته ولونه رمادي، ومن عمان مصدرينها للفجيره، صممه رسد لمن ما هو بغادي، لو يدق الاس ويشغل شكيره، سجنوها العام في سجن انفرادي، والسبايا بزعفرانه وتعميره، واشتغل مخه ونفذ لا ارادي، ال character من صطبه لامبيره، يوم سلمهم ملفه بلا فاز بوسام المهمات الخطيرة، سقت فيها المال ماني باقتصادي، يرخص الدولار لا تليته غيره، مقدمه محكور واخرها امتمادي، واوله ما له علاقة مع اخيرة، خارجية شيء ما هو باعتيادي، اختلافات العصور المستطيره، وداخليه غير وجو هادي، اختصار المجد في لحظة مثيرة، كان صوت سيوره انشغل دوادي، اربعة طلاب في الحصة الاخيرة. صح لسانك. كان صوت سيوره انشغل دوادي، اربعة طلاب في الحصة الاخيرة، قلت يا هادي وانا خالك يا هادي، شغله وسبيره افطن في سبيره، شيكه وسبيره افطن في سبيره، ونطحه ديرة مخضبته الهنادي، ديرة فشناقها الموت ووزيره، ديرة من حبها ربع فوادي، لو يمرون تمثناهم عبيره، في طرفها عود موز وعود كادي، تمايل والشماليه تديره، والله ان اشدادها شروى اشدادي، يوم بقعة عادها غرو صغيرة، فعلها لها دون وجه ودون وادي، وفعلنا من دون وجه ودون ديرة، تفتخر في جدها واقول عادي، الكبيرة سمعت اهلها كبيرة، والله ان وصالها ايه، تفتخر في جدها واقول عادي، الكبيرة سمعت اهلها كبيرة، والله انه وصالها مثل العيادي، والله ان قفايها ما فيها خيره، يلعب بقلبي ملاحة كل حادي، وانا ما عندي يقين ابو هريرة، جادل فيها تبجاحه قيادي، الاميرة عندها ما هي اميره، عند لية قد مفهوقه ثنادي، خصرها له سيره وللردف سيره، انت نطحها الهوى فاحها الزبادي، وانت قفاها تجيب القشعريره، هي من اسباب المشاكل في بلادي وارتفاع الضغط والاشياء الاخيرة. الله يرفع قدرك. مشاكل اليوم بسبب الجعيداني. الله لبيك. ما لها قصة، ما فكرة من قصتها. صح لسانك يا جعيداني. يقولون ما لا يفعل. الله الله خلك حولي. ورس عبد العزيز. لبيه سعدين. نبي من الاشياء القريبة جدا لقلبك اللي كتبها ورس. انا بجي على شف نواف عقاب. يقول طاغ الجمال اللي لفت انتباهي. لا اله الا الله. سبحان ربي كيف ربي مسويه. لا مرني وقفت معجب وفاه يصد لكن غصب رد النظر فيه. يمشي على هونه ميونه تباعي. كذاب فيه من الحلا ما يكفيه. اظن له منها اخذ كوب شاهي بدون سكر ريقها اللي حلي. سلام. صح لسانك. عبد العزيز لبيه. انقذنا. انقذكم ابد، ابى احول الموجه لسعود المكاحله بصوتي ينقذنا بس. لا انقذنا شوي، ارفع المية. مبدع سعود، نبي نسمع من صوته اليوم ويغير الموجه شوي. دينية دينية، خلنا ركزونا شوي. اولا مرحبا والله ومسهلا وشرفتونا، مرحبا بكم والله ومسهلا. هذه ابيات الشاعر حزمي بن سعد. نعم. يقول لا اله الا الله. وش يقول؟ يبدع نسيم الليل. تعال اقلط وسولف معي يا نسيم الليل، انا والله اللي مداها حسب الغربة، عن الناس اغيب شهور واطلع طلوع سهيل، عساها تباشر بي مثل ما تباشر به، يا زين الساعة والبعد عن قوم قال وقيل، عن اللي لسانه يمنع الناس من قربه، لسان البذي ما كانها الا لسان السيل، يجيب الخفيف الساقط اللي على دربه. سلامتك. تعيش. الله يوفقك يا سعود، قلت اقلط يا نسيم الليل قاط رشيد. احنا بنرفع الرتم شوي، الربع وطوها حطوها شوي تحت، وحنا نبي نرفعها بدينيه. لا نرفعتها شوي ما عليك. الدين يا عبد العزيز. الدين سلطان من نجوم وشعار جنتل، وانا ما اخليها الليلة تعدي الا ان شاء الله نسمع من قصيدة. والله انك كفو ومبدع. تستاهل. الله يبقيك ويسلمك. ترى غالي ونجوم ومبدعين ما يحتاج شهادات. نتشرف والله من يا رب يطول عمرك. الواحد يحسبني شاعر لين جيت ابكم. لا الله يطول عمرك، عليك زود. اقول يلا بغيثني شوق العين براقه، لما برقه من الهجعه يصحينا، تاخذ مزونه وهي ريال دفاقه، هذه تصبحنا والاخرى تمسينا، من صبها كل ضلع حول اشقاقه، وروت خباري الاراضي مع مشاهينا، واسبوع لين الدبق تقاطف اوراقه، واسبوع لين الدبق تقاطف اوراقه، سواد وجه الثرى تسنها ينادينا، نبطي وابو سنبله مردومه فسواقه، يغني دبشنا من الضمها ويغنينا، ترعاه ملحا عريضة خد ودقاقه، وسيعة المنحر وهزعه العرانينا، جرمية والظهر كم به تفهاقه، مكنها الا السفينة في وسط مينا، جرمية والظهر كم به تفهاقه، مكنها الا السفينة في وسط مينا، بكر بنية فحل سحوج ورقاقه، معنيتنا ولا كانها تعنينا، حنا هلا الدبره وحنا هلا الناقة، في سنعه البوش نتعب ماني مارينا، حنا هلا الدبره وحنا هلا الناقة، ما عليكم زود، في سنعه البوش نتعب ماني مارينا، يوم العرب والبدو للرايه شفاقه، تنزل منازلنا وتتبع معاشينا، نتبع هواذيبها الحمراء وفهاقه، مصيافها الميثه ابو مرباعها لينا، وليا قزت وانت وتر الدار مشتاقة، مقاضها من حشوها ومن مخابينا. الله بدن يا رب طول عمرك. بدن وطاهر انا بعد من جمهوره ترى. ترى طاهر هذا طلب من ضيف. والله اي والله لازم. يستاهل طاهر. العماني يقولون نبغى اليوم تبدع لنا يا طاهر. ابشر. يلا عطنا ما عندك. الحين ولا بعد؟ لا الحين احنا معهم ما شبعنا منه. والله انهم اقسم بالله انهم تولجوني من ساعتين ما طفى جوالي بسبايبه. عطنا. والله ما عندي الا هي. روح. أما لوبي. يوم قالوا كل غايب ياتي، واثر ما قفت بها الايام ما تاتي به. اما لو بيوم قالوا كل غايب ياتي، واثر ما قفت بها الايام ما تاتي به. وانحنى ظهر الطموح وشيبت هقواتي، فالطريق اللي من الهجران يجنب ذيبه، فالطريق اللي من الهجران يجنب ذيبه. أتقاوى واتمنى وانتظر وحاتي، واسرح بحلم المواصل واللقا واسريبه. اما لو بيوم قالوا كل غايب ياتي، واثر ما قفت بها الايام ما تاتي به. صح صوتك ما شاء الله تبارك الرحمن. عبيد فارس، السلام. انا لو اسمع اللي قلتها قبل شوي صوتك 20 مرة ما مل منه، لازم اسمع صوتك مرة ثانية. دوروا لي طيب ما عينوه طيبين، القصيدة زينة بدورها وعيناه، القصيدة زينة بدورها وعيناه. أنا خريج التجارب وتلميذ السنين، وراها ما عينتها باردة ومزينة، وراها ما عينتها باردة ومزينة. بعض من الأصحاب ودك تعرفه مرتين، وبعض من الأصحاب ودك ما عاد تعينه، بعض من الأصحاب ودك ما عاد تعينه. سلامتكم. صح صوتك مبدع. والله ما عاد تحصل. احنا والله مرة الوقت سريع، ولا ودنا نخلص هالحين، ودنا تكونوا متسابقين معنا ونكمل لين اليوم 90. ونبي نختم عند شاعرنا الكبير محمد المازني. الله يطول عمرك. وعمرك يا كحيان، نبي قصيدة ختامية من عندك. ابشر. تبشر بالجنة. والله قصيد واجد، لكن يقول للعز يا راس طموحك يقدمك، لكن صداقات الفراغات دعها. أهل طويل العمر والله يسلمك، ناس علاقاتها بقدرة طمعها، يا كثرهم حولك لكثرة دراهمك، وإن كانها راحت يروحون معها. اللي ما هو من شان ذاتك محشمك، وفيك الثقة من طيب ذاته زرعها، لقفت به ظروف الدهر لا يحطمك، معزته في عزة النفس باعها، ولا تتقلب محزم من محازمك، لميلت كفة زمانك رفعها، أول ما يطري لك اللي حل لازمك، وضيعت سود الليالي سنعها، منطوقه يسرك ويمناه تخدمك، ولو حاجتك بأطراف تسبده قطعها، أما الوجيه الباقية لا توهمك، لله نفع منها ولله نفعها، تقعدك بالهرج ولا تقومك، وندقت الساعة تنحى فزعها، حتى لو ظروفك مع الحلق تلزمك، احذر تردي هامتك وتخضعها، واللي يعزك يعتزي بك ويزهمك، ولو تشمتك كل العرب ما سمعها، واللي بنظراتك وصمتك ما يفهمك، أدنات كلمة لو تمرها تبعها، لكن ترفع دام ربك مكرمك، والهابطة. تهبط على مجتمعها، والوقت لابده يسرك ويصدمك، وإن كان ما طاعتك الأيام طع هذا علم، والدنيا كفيلة تعلمك بدروس يضيق الفضاء ما وسعها، وعقدها قويك ورجاك وعزايمك باللي بنى جسمك وروحك وضعها. رب خلقك من العدم كيف يحرمك لو لقمتك في حلق غيرك نزعها، اللي جعل يمناك تصل لي فمك عنك بركات السماء ما منعها. سلامتك. سلام، صح لسانك، صح بدنك، الله يطول عمرك. سم لبيه. الله يسلمك ويطول عمرك. على الاعداد كلهم قبل تختم ابى قصيدة من ضيف الله، فالبل فالبر، احنا لنا شهر عن البل، قلبي فرماح مو بهنيه، عطنا ما بدي يسمعك وتمشي الليلة من عندك. بيسمحوا لنا الربع الباقيين جعلني حيو. يقول عسى يقول قصيدة ونعينك من حاجز. لا بيعذروني ان شاء الله. ما عليه ما عليه. يقول عسى سحابنا من القبلة مع الصبح بان يقفاص الهواء ويدف نوه قدم. والله اللي صاروا عقبها. في دبرة اللي ومرها وقال لك كن وكان تقول مردوم مزنه فوق بعضها ردم ولا تحدر النجد وناشر ارض الطمان ما عاد يمشي تحت برداها سائر قدم سيله من الارض يظهر كل ملمض لسان وسبع الخلا عنه بكوف الجبال يخدم يسري البرقه ودنان الرعود الهجان ومن خيله قال يذبح له بشر ويهدم ولي خذاله من الايام 7 و8 والارض صارت رياض خضر بعد عدم وشفت المواتر تعاقب من مكان المكان والبدو كل يدور في حلالها خدم رجع لا قبله ولا مثله على الارض كان لا شافها معاصر دهور الزمن ينصدم ولا نشدنا كبير السن عنه قال ونتل العهد به من 50 عام وقدم. صح لسانك. هذه وان العاد اللي يمسكها طاهر مثل عفيف محليه وان عفيف ويحد ويحد واحد اهم شيء يقوله. هم لقوني اخوياي يعذروني. الله يبيض وجهك. يبيض وجهك يا ابداع. وقبل نختم انا في صوت احبه جدا في جنتل بدون قصور في اخوياي اللي الابداع لازم اسمع منك اليوم. جل عمرك طويل. خلصت. إيه ليت الولايف مثل وضع العمالة من غاب بلغنا عليه الجوازات شهور ما بادرتني في رسالة عسى البلاء من شركة الاتصالات يا شوق ما سويت فيني جماله ذبحت صبري واستبحت الملذات دربك سنود ونقل حملك عباله يا مورد الهائم على الموت بسكات. سلامتك. سلام صح صح صوتك الجميع. انا لبيه. ختم طال عمرك نذكر الحضور ونذكر المشاهدين في جمعية روم طال عمرك في حدود مكة المكرمة تابعة لمحافظة رفحاء لكفالة اليتيم 300 ريال تكفل بها يتيم مدى الحياة. كما يوجد أيضا باكجات طبعا منها 900 إلى 600 إلى 300 ألف أو أكثر في التبرعات. الله يجزاك خير. الله يطول عمرك. سم أخوي علي. الله يمسيكم بالخير. يا مرحبا والله ما اسهلها في ذمتي. عبد العزيز كلها بركة اللي جمعكم. لو انه مقدم يمكن ما يجمعكم يا الربع كلكم، ولكنه متسابق وجمعكم بيض الله وجهه. وانتم شرفتونا ونورتونا والله انه مرحبا ومسهلا. والله انا نتشرف يوم نقابلكم ونجي لكم وعزم نواجه وعزم من نسمع منه. في ذمتنا مرحبا. دعانا وندري انكم وراه، لو انه عبد العزيز الحالة يمكن ما نجي. مرحبا والله ما شاء الله. وانتم الله يبيض وجهك. نبغى كل واحد منكم يزورنا في ديارنا مو في الله يعافيك. وانا ما مخلي الليلة دي تعدي الا اني مشارك وانتم موجودين. الله يعافيك. تفضل. انا بشارك في ال reality مع reality، لكن بشارك وانتم موجودين. تبارك قصيدة تبارك. هذه قصيدة الشاعر سالم بن ركان يقول طراه البلوى، يقول لا تنزعج اللي بغيت فؤادي، انا من الاشغال في داويه، اسج من شربي حلوة زادي، واسج من الغتره مع الطاقية نشقى ونلقى رزقنا بجهادي، والعز يبغي وقفتنا مسمية، من عقبها هذا لفان الشادي بإذن الولية حاجته مقضية، والبيت بيبانه بدون أصفادي. يا مرحبا بالضيف والله حيه، يقلط على بن دعره قنادي، فنجالها يطرب لها الخاوية، ويقلط على ذرو سنامه بادي، من تسمه تتلامع الصفرية، وازرق من الجاوي كبير عوادي، وسوالف ما تخليه العفية، لكن أنا شفي وكل أمرادي، سودا شناح بالكحلة مطلية، شولا الأيادي والمهاوي بعادي، خفاف هرشن ورقبها عارية، فالعرض تخلف الثقيلة الهادي، نواش بنتنا في نهار الحية، لا قام رعيها بسمها ينادي، قامت تهادر كأنها مشعية، اشفقها القناي والقصادي، فردية يطيبها فردية، بنت أسود ما حط فيه قيادي، أبوه صخبوري على جحيشية، وأمه على عدة حدا والرادي، تاخذ من عظمه وزوده شوية، وجده وعده من قديمه وتادي، ما جمع اللي في السفن عبرية، وارواحنا من دون ثرهن فادي، وريانا لرحمة أبو والية، عقب صبي في الضحى رقادي، داله يعيش أحلامها الوردية، ولا تنزعج اللي بغيت فؤادي، برق وتلقى الشقا مرية. سلام. صح لسانك يا علي. شوف دامهم شاركوا يا عبد العزيز الدفين والله العظيم حرام ما يشارك، انا احب صوت الرجال. شارك الدفين. شو الدفين؟ بس انا كان يمينك قال انا ما عاد ادري من كان هنا. عبد الله يحب قاطع والله الدفين شارك اول هناك يا عبد الله، وحنا لكن قصيدة المري مسميه على قولته. الله يعطيه العافيه. الله يبيض وجهه. تحبون السوداء جدا. احنا داهمنا الوقت والله والاعداد من اليوم. قفل نبي الختم وتفضلوا على عشان الله يحييكم. والله العظيم انها من اسعد الفرص جيتكم. الله يرحمه. وان الوقت ما يكفي، ساعه ساعه ونص ما تكفينا، ودنا انكم دائما موجودين. كل واحد في خاطرك كلام لك الله يطول جو معزة لك وتقدير لك. الله يطول عمرك. انت اخوياك وانت نجم واخوياك نجوم، وبرنامجكم نتابعك كلنا ونشجعكم ونعرفكم كل ابوكم، جمهوركم ترى ينشدون عنكم. والله انا نعرفكم كلكم واحد واحد ونتابعكم اول باول. والله انه يزود وشرف لنا يا ابو سعود. الله يعافيكم. تفضل على الله يحييك. الله يطول عمرك. مرحبا. وجهك ما سويت شيء. وجهكم ما سويت شيء. تفضل لبيه. لا هذه فكري منها ما بالحين. فكري منها ما بالحين. صاحب الغالي عند منزلك عالي، عيش المر والحالي، جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل، جنتلها مع جنتل، لمتنا وخوتنا، فتعتنا وطيحتنا، ضحكتنا ودمعتنا، جنتلها مع.